اساس ظلم من علیکم ابرو الله ولا رسول مما اسس اساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى اشيائكم برئت الى الله واليكم منهم واتقرب الى الله ثم عليكم بموالاتكم وموالاة وليكم فبالبراءة من أعدائكم والناصرين لكم الحق وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم عندي سلب لمن صالبكم وحرب لمن هاربكم وبلي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم با محبین تو خوب بوداکم با دشمن